الثمن ديالها 15 درهم. هذه الثمن ديالها 3 دراهم. هذه الثمن ديالها حتى هي 3 دراهم. هذه راه غليظة، هذه ديال العيالات زوين، 2 دراهم و80. هي هذه السلعة ديالنا. عندنا هادو هما جمعتهم في الارض، وهادو كاملين. هاد ال bon هذا خلصنا فيه 1000 درهم، فيه هادشي كامل، هي اللي غندوزو معكم ان شاء الله في هاد الفيديو الاخوان. ولا عجبكم الاثمنه ديال السلعة الاخوان، كمل الفيديو من الاول حتى الاخر، راه غنحط لكم ديال النعت ديال هذا المحل، ومازال غندوز معكم شي موديلات اللي فيهم اثمنه جد مناسبة. وما تنساوش تبارطاجيو مع الفيديو مع خوتكم، كاينين بزاف ديال الاصدقاء اللي كيبغيو يتقداو هاد السلعة وكياخذوها بثمن طالع. اليوم ان شاء الله غنحط لكم النعت ديال العلاوي، غني عن التعريف، معروف، راه عنده جميع ما يتعلق بالملابس الداخلية غتلقاو في هذا المحل، لا ديال العيالات لا ديال الرجال. تحياتي. خدينا من هادي الثمن ديالها 15 درهم، خدينا فيها 3 ديال الزينات. اخوان نبداو معكم بهاد الموديلات هادو ديال العيالات، خدينا فيهم واحد 12 pièce. خدينا هاد اللوين هذا وخدينا هاد اللوين هذا، راه كيجيو فيه لوينات مخلطين من هنا من الفوق. هذا الثمن ديالو 3 دراهم ديال العيالات، خدينا فيه 12. وغناخذو في ديال الرجال، ها هي حتى هي هادي الثمن ديالها 3 دراهم، حتى هي خدينا فيها واحد 12 pièce. 1 2 3 4 5 6، هذيك تكون فيها 6 6 و 6 12، الثمن ديالهم 3 دراهم، بحال هادي بحال الاخر 3 دراهم. وغناخدو من هذا الموديل هذا حتى هو رجالي، هذا فيه جوج لوينات، الكحل والابيض. غنجيبو لكم تشوفوا، هذه راه غليظة الاولى وهذه بجوج الاولاتكم بجوجهم غلاظ. هذه حتى هي خدينا منها واحد 12 pièce، هذه الثمن ديالها حتى هي 3 دراهم. فيها هاد اللوين هذا الابيض وفيها هاد اللوين هذا الكحل، هو راه خوه، ثمن 3 دراهم. خدينا فيهم زينة وحده، هذيك تكون فيها غير 6 6 هي. خدينا من هادي ديال جاكار رجالية حتى هي، خدينا منها واحد الزينة حتى هي نفس الثمن 3 دراهم. وهادي راه غليظة، كاين واحد الموديل بحالها كيطيح ب2 دراهم ونص، ولكن رقيق عليه، هذيك تكون غليظة كما كتشوف، هادي راه تقشيره غليظة، ثمن 3 دراهم حتى هي. خدينا منها هاد الزينة هادي. زدنا من هادي حتى هي غليظة ديال العيالات، حتى هي خدينا منها واحد جوج زينات، الثمن ديالها حتى هي 3 دراهم. ها هي كيفاش كتجي وراه غليظة، حتى هي خدينا فيها جوج زينات 3 دراهم. اللوينات راه كتجي في الباكيه، اللوينات مخلطين، هادي زواقه في شكل، ما كناخذوش نفس الزواقه، وهادي زواقه في شكل حتى هي نفس الثمن 3 دراهم. تنخلطوا الزواقات باش حتى ملي يحط في التفريشه ديالو تبان عنده سليعه مخلطه. وخدينا هادو حتى هما نفس الثمن 3 دراهم. الا شتو راه الزواقات راه في شكل، ماشي نفس الزواقات. والتقشيره راه غليظة تبارك الله، هادي بحال دابا هادي ب5 دراهم راه دايزه زوينة، 2 دراهم الله يجعل البركة. خدينا هاد الزين الاخر، هادو كاملين زواقات في شكل، ثمن 3 دراهم. من هاد الموديل هذا حتى هو رجالي، هذا كيطيح بشي 2 دراهم 75 سنتيم، بحال من 3 دراهم. ها هي راه طويلة، ولكن في الغلظ ماشي بحال ديك ديال 3 دراهم كتبان غليظة عليها. هادي 2.75 حتى هي خدينا فيها جوج زينات. هادي وخدينا هادي، كاينه هادي مليحة تبارك الله غليظة، ولكن هادي كطيح ب4 دراهم ونص، هادي ديال حتى ب10 دراهم ديالها زوينة، والتقشيره تشوف ديالها حتى هو زوين، ولكن ما خديناهاش حنا. وزدنا حتى واحد جوج زينات من هذا الموديل هذا، هاد النصاصيه كيجيو فيها لوينات مخلطين، الثمن ديالها 2 دراهم ونص، حتى هي خدينا فيها واحد جوج زينات. وزدنا واحد الباكيه فيها 12 في هذا الموديل هذا ديال العيالات، هذا كيف ما كتشوفوا غليظ، هذا الثمن ديالو 3 دراهم ونص. والزينة كيجيو فيها لوينات مخلطين، هما اللوينات ديالها. حنا خدينا جوج زينات، خدينا هادي خدينا هادي، وزدنا واحد الزينة من هادي، هادي رجالية طالعه، هادي طالعه الثمن ديالها، ولكن ما غليظاش هادي بزاف، الثمن ديالها 3 دراهم ونص، هي مزيانه. خدينا منها حتى هي واحد الزينة، ما لقيناش فيها الكحل، خدينا غير الابيض، كنا بغينا ناخذ زينة كحلة وزينه بيضاء، ساعة ما لقيناش الكحل، خدينا وحده بيضاء. وخدينا من هادو ديال البنيات، هادي وهادي، خدينا من ديال الاولاد والرجاليه، هادو الثمن ديالهم 15 درهم، خدينا منهم 4 الزينات. وخدينا من هادي، هادي كطيح ب 30 درهم ل 12 pièce. هادي راه ماشي ديك الاخرى اللي كيجيو 3 في l'emballage، هادي كل وحده بوحدها كطيح ب 30 درهم، تكون فيها 12. ها هي هادي وهادي، هما هادو كيطيحوا ب 30 درهم. خدينا منهم تما جوج، بقاو لينا هادو جوج ونص. خدنا حتى من هادي 2 درهم ونص، هادي الثمن ديالها 2 درهم ونص. خدينا فيها حتى هي واحد جوج زينات هما هادو، غنحلها لكم تشوفوها كيفاش دايره. هادي 2.5، هادي ما غليظاش مزيان. دوك ديال 3 دراهم غلاظ مزيانين، هادوك اللي بغا يخدم عليهم بوحدهم كاع ب 100 ريال فيهم 2 دراهم مخيرين. هادي شوية رقيقه. وزدنا حتى واحد خمسة الزينات من هادي، ولكن خدينا فيها شكيلات مخلطين. هادي نصاصيه، الثمن ديالها 2 درهم ونص. خدينا فيها هادي وخدينا الطالعه ديالها حتى هي نفس الثمن 2 درهم ونص. خلطنا، ها هي هادي راه طالعه وغليظه بجوج، الثمن ديالها طالعه وغليظه، الثمن ديالها 2 درهم ونص. خدينا منها، خدينا من هادي حتى هي 2 درهم ونص، وزدنا من هادي حتى هي 2 درهم ونص. خدينا من هادي جوج، هذيك طيح 3 دراهم قل شي حاجه، شي جوج 80، جوج شي حاجه، المهم 3 دراهم قل شي حاجه. هادي خدينا منها هاد جوج زينات، خدينا من هاد الطالعه ديال الرجال حتى هي 3 دراهم. هادي ها هي هادي الشكل ديالها كطيح ب 3 دراهم حتى هي. خدينا فيها واحد جوج باكيات، وخدينا من هادي حتى هي 3 دراهم. خدينا فيها وحده بيضة وحده كحلة، 3 دراهم. هادي نص طالعه ماشي طالعه كامل. وخدينا واحد جوج زينات من هادو رجاليين، هادو 23 ريال قلت ليا، هادو كطيح ب 23 درهم، 12 pièce ب 23 درهم. وزدنا وحده من هادي ديال العيالات 15 درهم. وزدنا حتى واحد جوج زينات من هادي طالعه، الثمن ديالها 2 دراهم ونص. وهذا الموديل هذا الثمن ديالو 3 دراهم حتى هو، خدينا فيه جوج زينات. هادو راه كتجي فيهم السين من هنا. وزدنا واحد الستة من هادي، سير سير، هادي الثمن ديالها 3 دراهم، وهادي حتى هي زدنا منها تطيح شي 2 دراهم و80 بحال ما هكا. هادي وهادي نفس الثمن. هادي راه غليظ، هادي ديال العيالات زوين، 2 دراهم و80. هاد بيلات سماطي خدينا فيهم واحد 12 pièce، هادي كطيح ب 6 دراهم. خدينا فيها هاد اللون والبيض، وخدينا من هادي، هذا ديال النسر، هذا زيد عليه ب 10 ريال كيطيح ب 6 دراهم ونص. خدينا فيه الكحل حتى هو، خدينا فيه 6 بياسات هما هادو. وزدنا واحد الباكيه هاد الشانو هذا كيطيح ب 6 دراهم ونص، كيجيو فيه لداخل لوينات مخلطين، les tailles راه ال XL، double XL، trois. وخدينا من هذا، هادي شوف شحال كيطيح، هذا الثمن ديالو 5 دراهم ونص. حتى هو الزينة كتكون مخلطه فيه اللوينات و les tailles مخلطين. وهذا وزدنا في هذا الكالفين، هذا حتى هو الثمن ديالو 5 دراهم ونص، واللوينات حتى هما راه مخلطين و les tailles مخلطين. خدينا هاد الطاقية هادي 5.5 على اثنين، هادي الثمن ديالها 5 دراهم ونص. خدينا واحد 10 في هذا الموديل هذا، راه فيها الوينات مخلطين والطبعات مخلطين. وخدينا من هادي ال simple، هادي المحفره حتى هي 5 هادي ولا 5.5 اثنين، هادي الثمن ديالها 5 دراهم حتى هي. خدينا فيها 10 بياسات لوينات مخلطين. وزدنا من هذا سميتو، هذا الثمن ديالو 6.5، هذا اللي بالصديفات حتى هو خدينا فيه واحد الزينة لوينات مخلطين. هادو الاخوان ديال النسر هما اللوينات ديالو، وهذا ال simple فيه جوج لوينات، هذا 6، هذا 6.5. باش مزيان يكونوا عندك هاد الموديلات بجوج. مثلا هذا الا قلتي فيه 260، الا قال لك شي واحد مثلا غير 10 دراهم كتعطيه هذا دوزو ب 10 دراهم، وهذا دوزو ب 260. غادي زيد عليها بهاد l'emballage. شي واحد الزينة من هاد البيرميدا هادي كطيح ب 5 دراهم ال pièce. وزدنا واحد الزينة من هاد القشيره هاد العسكرية فيها 12 pièce، هذيك شكون فيها 4، الثمن ديالها 6 دراهم ونص. وخدينا من هادي الثمن ديالها 15 درهم، خدينا فيها 3 ديال الزينات. وهادي الثمن ديالها 4 دراهم ونص حتى هي غناخذو منها. هادي دايزه في واحد ال réclame ديال 10 دراهم ولا 8 ولا 7 دايزه، خدينا منها حتى هي واحد الزينة. وبالنسبة للناس ديال المحل اللي تقديت من عنده، هذا المحل بالضبط كيتواجد في كراج علال. كراج علال غتهبط فحال غادي الرحبه ديال الزرع. قبل. قبل ما توصل للقصر، القصر ديال الملك، كاين واحد الرحبه ديال الزرع تم، قبل منها غتبان لك واحد الصيدلية على اليسار ديالك. غتدخل مع ديك الصيدلية، ديك الزنقة كاملة غتدخل معها، راه هو هذا المحل ديال العلاوي، وراهي الصيدلية كاينه في القنت تما، كاينه الصيدلية. غتدخل معاها غتجي نيشان على اليسار ديالك، غتلقى هذا المحل راه عنده جميع الموديلات اللي كيتعلقوا بالملابس الداخليه، لا ديال الرجال لا ديال العيالات، وعنده حتى السلعة ديال الفوطه، فوطه ديال العومان، فوطه ديال المسيح اليدين. المهم عنده موديلات كثار. هنا كتكون النهاية ديال هذا الفيديو الاخوان، تتمنوا التوفيق للجميع، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.